يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الله يا أخواني، الله عز وجل ما أوجدنا في هذه الأرض، ما أوجدنا الله عز وجل في هذه الأرض إلا ليبلونا، إلا ليمتحننا، إلا الله عز وجل يشوفنا هل نطيع وندخل الجنة أو نعصيه وندخل النار. يا أحبابي، الله عز وجل يقول: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. يا إخواني، الله عز وجل ما أوجدنا في هذه الأرض إلا من أجل أن نوحده، أن نعبده. الله عز وجل يقول: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.